صوري، اي صوري صوري، يلا راح اجيبها، صوري. صبرا صبرا، ايش روحك؟ صار صار هو صار هو شوف من يجيني. عندنا هنا طيور المطاريد، يعني شوف ايش قد مطارد، شوف شوف عوف عوف، خليه يسوي. ضحك لي ضحك لي، هاي اللي كمان تضحكني. مو منا منا، من فوق من فوق. لا لا يم الهاي زرت. ايه بعد شوي. راح تجي هاي صورها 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 صورها. عندنا هناك هم طيرة، شوفوها. عندنا ذن المطاريد، تشوفوهن. شوف يعني قاعد اتقرب يمه ما يطير، من كل طيرته بتقرب يمه يطير. يفلت يفلت. ندور عليه. يعني قاعد شلون يفهم، يباوع علي، شوفني عند الطائرة لو مو عندي. شوف يعني، شوفوا يعني انا الطير هنا حاطه، هو يعني كلش يفهم. شوفوا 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 ضل. طلع لي الطير، طلع. يشلع كلش شعلة قوية. عندنا هنا طيور الشعل، وهناك عندنا طيران من بعضهم. 6 دقائق. ايش لقينا؟ 6 دقائق. شنو هو يحب اثنين؟ يعني هو هسه هذا الطير قدامكم شوفوه مزاود اثنين. يلا باي، ونشوفكم غير مرة لأن الطير كلش انجعصت. تابعونا على برنامج اب ستور.